أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجوار من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجوار من الشيطان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجوار من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجوار من الشيطان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجوار من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجوار من الشيطان.